شو هيدا تفرج كيف عم تتغنج، وحدة عم تمشي والكل حواليها مبهنج، مني عم بمزح مثل ما بتلمح، هيدي من الاخر جمالها نازل متبرمج. مش قادر تهرب واسأل مجرب، لو حبت عينها تأذيك بنظرة بتتكهرب، رمشة ما بيقبل ليصيب بمقتل، اوعى تتحرك قدام وعلى القلب مصوب، اسمها ما بيرحم والمخفي أعظم، بتنقي لبس بيلبق له حلو اللي بيفهم، علي مش مارق بجمالها الخارق، مش عم بعرف على شو امها كانت تتوهم، عم اطلع قلبي ولع، هيدا الشكل اللي بيعجبني عن جد بيسرع، عم اطلع قلبي ولع، لاحقها ولو بدي شغل تحديد الموقع، تحديد.